مع تكملة دروس الجيومتري. دلوقتي النهاردة فولو تريانجل. كنا خدنا الدرس اللي فات ان السم اوف انتيريور انجل اوف تريانجل ايكوال 180 والاكستيريور خدناها والانتيريور وخدنا معلومات كتير قوي عن التريانجل. طيب تعالى دلوقتي سيرم 2 ray drawn from midpoint of side of triangle parallel to another side. يعمل ايه؟ bisect الثيرد سايد. طيب يعني ايه الكلام ده؟ لو انا عندي مثلث A B C وعندي في ميد بوينت الاكس ميد بوينت للاي بي. جميل جدا. ورسمنا راي اكس واي راي باراليل للبي سي. الاكس ميد بوينت للاي بي والاكس واي باراليل للبي سي. هنستنتج ان الواي ميد بوينت للاي سي. if x is midpoint of AB XY parallel للبي سي. therefore تلاحظ حاجة معايا ان احنا جبنا سيرة سايدين، السايد AB والسايد BC. هنستنتج ان السايد التالت، مين السايد التالت بقى؟ لو AB وBC يبقى السايد التالت AC. يبقى هنستنتج ان Y is midpoint of AC. Line segment joining between two midpoint. ادي triangle، عندي الاكس الواي، الاكس ميد بوينت والواي ميد بوينت A B C. الاكس واي ده حضرتك الاكس واي هيبقى باراليل للبي سي وهاف. if x is midpoint of AB y is midpoint of AC. هنستنتج ان XY باراليل BC و XY equal half ال AC ال BC. XY half ال BC. جميل جدا. باراليل و equal half. من النص للنص، من النص للنص. باراليل و equal نص. X في النص و Y في النص. يبقى من النص للنص يبقى XY باراليل و equal نص. XY باراليل للبي سي وهافها، هاف البي سي. تعال نشوف الاكزامبل اللي قدام. دلوقتي انا لقيت الدي ميد بوينت والاف ميد بوينت. اسكت؟ لا، هقول ايه؟ سنس الدي والاف ار ميد بوينتس اوف اي بي واي سي. هستنتج ان الدي اف هتبقى هاف مين؟ هاف البي سي، تبقى ب 8 سنتيمتر. برضو لقيت ان الدي ميد بوينت والاي ميد بوينت، الدي ميد بوينت اوف اي بي والاي ميد بوينت اوف بي سي. يبقى الدي اي هاف الاي سي، يبقى 12 سنتيمتر. طيب السي اي، ركز بقى معايا كده، الاي مش في النص، يبقى السي اي ده نص مين؟ نص البي سي كلها. يبقى سي اي ايكوال
هاف البي سي، يبقى برضو ب8. طيب مش الاف في النص، يبقى الاف سي هاف مين؟ هاف الاي سي. اف سي ايكوال هاف الاي سي بكام؟ ب6. طب البريمتر بقى بتاع الشكل، بريمتر اوف دي اي سي اف هتبقى ايكوال 6 بلس 8 بلس 6 بلس 8، تطلع ان شاء الله 28 سنتيمتر. السؤال اللي بعده اهو، عندنا الدي ميد بوينت والاي ميد بوينت والاو ميد بوينت اهو. نكتب كده مره واحده، هنكتب الجزء ده كده since D و O و E are made points of X, Y, Y, Z, X, Z. Therefore, الDE equal half الBC ال YZ half ال YZ half ال YZ. تعالى يا جميل، طب ال YZ بكام؟ ال YZ ب12، يبقى الDE ب6. طب الدي او هاف الاكس زد، والاكس زد ب10 يبقى 5. طب الاي او هاف الاي بي الاكس واي يبقى ب4 سنتيمتر. يبقى البريمتر اوف تريانجل اي او دي هيبقى 6 بلس 5 بلس 4 تبقى 15 سنتيمتر. السؤال اللي بعده برضو الدي ميد بوينت، الدي ميد بوينت والاي ميد بوينت والاف ميد بوينت نفس القصة، سينس دي واي واف ار ميد بوينتس اوف اي بي واي سي وبي سي، يبقى therefore الدي اي ايكوال هاف البي سي. طب والبي سي اصلا ما نعرفهاش، بس الدي اي حضرتك الدي اي مكتوب عليها كام؟ 6، يبقى البي سي دبل الدي اي اللي هي هتبقى 12، البي سي 12 نفس القصة. الدي اف هاف الاي سي. عظيم، يبقى الاي سي دبل الدي اف، والدي اف ب3 يبقى الاي سي ب6. طيب برضو الاي اف هاف الاي بي، يبقى الاي بي دبل الاي اف، والاي اف 5 يبقى 10. يبقى البريمتر بتاع المثلث اي بي سي هنقول 12 بلس 6 بلس 10 تطلع ان شاء الله 30 ولا 28 سنتيمتر. نشوف الاكزامبل اللي بعد كده. تعالى هنا الاي ميد بوينت والدي ميد بوينت، يبقى الاي دي هاف مين؟ البي سي اهو، سينس الاي والدي ار ميد بوينتس اوف اي سي و اي بي، يبقى therefore الدي اي هاف البي سي. حلو قوي.
طب ما البي سي هو قايل بكام؟ قايل ب 12، يبقى الدي اي ب 6 سنتيمتر. طب انا لو اشتغلت بقى، ركز معايا، شايفين المثلث الاف دي اي، الواي ميد بوينت والاكس ميد بوينت، هقول له ان تريانجل دي اي اف سينس الاي، لا عندنا الميد بوينت اسمها اكس وواي، عندنا الميد بوينت اسمها اكس وواي. جميل. تعالى هنقول له سينس اكس وواي ار ميد بوينتس اوف اف دي واف اي، يبقى اكيد الاكس واي هاف مين؟ هاف الدي اي. عسل. طب ما الدي اي ب 6 يبقى 3 سنتيمتر. الاكزامبل اللي بعده، احنا لما نلاقي كذا سايد بارل من الترم الاول، انت عندك دلوقتي اي زد بارل، دي واي بارل، اي اكس بارل، بي سي. طب ما في ترانسفيرسال اهو زي ما انت شايفه، اي سي واي سي از ترانسفيرسال. طيب والاجزاء بتاعته، البارتس بتاعته، الاي واي ايكوال الواي اكس ايكوال الاكس سي، يبقى اني اذر ترانسفيرسال. طب ما الاي بي اذر ترانسفيرسال از اذر ترانسفيرسال، يبقى هنستنتج ان البارتس بتاعته الاي دي ايكوال الدي اي ايكوال الاي بي، يبقى الاي دي ايكوال الدي اي ايكوال الاي بي. يعني معنى كده ان الاي بي اتقسم 3 اجزاء. طب ما الاي بي ب 12، يبقى 12 ديفايدد 3، يبقى البارت الواحد ب 4 سنتيمتر. سؤال سهل، واتمنى لكم التوفيق في دروس اخرى.